بس يا شيخ. طيب نبدا القرعة. يلا. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله العظيم. يلا بسم الله بسم انا الله موكلك، انا نشوان. بسم الله بسم الله. توكلني يا بسم الله الرحمن الرحيم. موكلك. يا شباب اليوم شيء يرعب. الله الله. شيء يرعب اليوم. ها يلا كل واحد واحد. يلا شباب يلا. خالد. يلا شباب. لا لا يلا ايوه روح. لا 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 لا. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. يلا بسم الله. فاضي. ايش؟ فاضي. فاضية؟ قاعد تطقطق علينا يا ابو علي. طقطق يا ابو علي. كيف بس؟ انا قاعد افتح اقول يمكن في صفحة. لا انا اخذت اللي هناك. طيب. انا قلت ذكي. هذه فاضية. يعني ايش معناتها؟ معناتها الطبخ انت بتجيبه. سوي اللي تبي، ما في طبخ. لا ايش معناتها؟ ما في طبخ. ما في طبخ. درجات هاللون كذا. لا مش هاللون. هل- لا مش هاللون العظيم. مع انه كل ليه شيء. ليه والله تصير والله هذه تصير. جت فاضية. إيه؟ الاوراق الثانية حتجي ايش؟ مليان. مليانة. وين اوراق الثانية؟ حتجيكم. الله يستر. هو ذا الوضع خطير والله العظيم. يا ما في شباب. شيء. انا احس في شيء. هو في شيء. انت ما ادري وش تخبينا من مفاجآت. هو في شيء. ابن عارف. هو في شيء. هو في شيء. هو في حاجة. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. وش طلع من خروج؟ والله كم خرج. خروج كله. السالفة وش؟ الظاهر انه بيطلع يا ابو علي يا ابو علي يا ابو علي. جاهز. اصبر شكله كيف بيفسر. انت مع الضب؟ الضب. لعبتي. ها؟ لعبتي بس ما اكله. طيب فك القدر اللي وراك. ابن عارف. لا لا يا ابو علي فك تكفى. القدر. يا ابو علي الله يرحمه. يلا حي شباب. كيف حالكم؟ طيبين؟ بخير. ما احنا طيبين يا اخوي. ليه يا اخي؟ ايش قاعد تسوي ابن عارف؟ قالوا لي طيب قلت طيب. ماني بطيب. بسم الله. ووجهكم هناك شباب. ان شاء الله. وجهك هناك. يظهر ضب يا رجل. يضب لا يا شيخ. اما ضب يجيب الصغير لا سلامات والله انا سحري. لو جبت ملغى بتبطي طيب معي. يلا ما حد يناظر وراء. طيب. شامان مش نشوان طالع هناك. طيب. ما يا شباب. يا شباب. والله ما اضركم. شوف حلفت بالله خلاص تم. والله ما اضركم. بس تم تم. خلاص. باقي لسه. كل واحد لا يلتفت الين اقول له التفت. ان شاء الله ابشر. بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. على البلاء. حضر جن يا ابو علي. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تطالع ورا. طيب ما حد طالع. مش خير. لبيك. لبيت حال. قول لك. سم. اسمع العلم اللي من الحبيب. العلم. خالد لا تلمح. يا ابو علي. ابو علي. لا احد يتحرك. ابشر يا ابو علي بس لا تخلعنا. لا احد يتحرك. ابشر. يلا. فيها ضب السالفة. لا احد يتحرك. ان شاء الله. فين حطيتها انت؟ اي طيب خلاص okay. okay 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 تمام تمام وين حطيتها؟ تمام زلقنا. تمام. لا ولا يا ابو حصة. اشوفك مو تقول عشان تمام رئيس القرية. لا والله بس اشوفك هاي خلاص. اشوفك تقول تمام قلت خلص. لا مو تمام. كويس بس ارجع ورا. نام العيون. نمت انا وانا. نبدا؟ يلا. لا تطالع. ابشر. لا تطالع. ها ها ولع هذا خليه يقبس. لا تطالع. ها؟ ابشر. وين وعد هو اللي ولع؟ يا ابو علي. طيب ايش اللون اللي تحبه؟ اللون اللي احبه ازرق. ايش اللون اللي تحبه؟ اصفر. اما طلبك صعب الله يعافيك، اما ذي اصفر سلامات. أي والله. انت ازرق؟ وأنا أزرق. والله يا الازرق. والله يا الازرق، انت ازرق وانت اصفر. إيه. خطير التسريح هذا. واضحة صح؟ تعال بالله واحد يجي هنا واحد يجي هنا. هنا شوي تعال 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 هنا هنا. وقف جنبي هنا وقف هنا. تعال يا أبو حصة. شوان. خلاص ابو حصة خلاص. خلص. تعال هنا. لا مو انت لا الاصفر لا الاصفر. الاصفر وشو؟ وخر ارجع يعني هناك. انت ولك بني. انت تقول اصفر كلنا انت بيض. بني ارجع ارجع قوم حي. تعال شلون بني؟ ترجع هنا تعال. يلا حي الشباب. الله يهديك. كيف حالكم؟ الله يسلمك. علومكم. الحمد لله بخير. ارفع يدك فوق. خلوك كده ارفع يدك فوق. سالفة وش السالفة؟ خليك يدك فوق. يدك فوق مضبوط. ارجع لف كذا. والله بيخرجنا ابو علي. لف لف والله كذا. احس فيها شيء. لف كذا. لا لا تكفى يا خليك كذا. خليك كذا. تعال يا شوي. تعال لونك اصفر انت؟ ايه. تعال يا بني. تعال خليك واقف هنا. يلا. شوف اقل من ثانية. حلو. شوف اذا اقل من ثانية طلعت اللي قدامك. في ثانية، معك ثانية. اطلع كيف؟ شو اطلع اللي قدام؟ في حاجة قدامك، واحد، اثنين، ثلاثة، طلع بسرعة، يلا تحرك. تحرك تحرك. طلع، في حاجة، في مهمة، يلا طلع بسرعة. يا اخوي والله ما دريت. واحد، خمسة أعداد، ولا واحد ثاني يجي يطلعها. الميكروويف. واحد، الفرن. اثنين، خلاص خلاص. ثلاثة، دور. أربعة، ما في. خمسة، واحد، بسرعة نشوان. ساعدهم. خلاص. خير. لا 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 لا، بسرعة والله شباب، هيا. تحت تحت. تعال هنا أنت. يلا شباب، خلاص خلاص خلاص، وقف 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 وقف. ما في شيء. وقف. ما في شيء؟ في شيء هناك؟ ما ادري. في شيء خالد؟ لا ما شاء. معك دقيقة، يلا خالد، يلا، يلا أبو يلا، حصة. يلا. أنا خالد أبو أبو حصة، حصة. خالد أبو حصة، طلع خالد أبو حصة، طلعت. كفو. طلعها أبو حصة. Yes. باقي Oh my طلع. يلا باقي شيء خالد أبو حصة. هيا. بسم الله، وش هي؟ يلا. دجاج مندي. لا لا لا، تحت تحت. دجاج مندي. اعمل نفسك ميت. يلا عمل نفسك يا هو حرام عليك، قدام والله، قدام عليك. اعمل نفسك ميت. والله تعالوا الشيطان، ترى اختار طبختكم، ما طبختكم. بن خير. نلبس. بدور معه، بدور بن معه. خير، دور معاه بن خير. هيا هيا، يلا صار بن خير. واحد، اثنين، ثلاث. ما في شيء يا ابو علي. كيف؟ والله في، والله في، والله. حرجي قال والله، يلا ها. قلت والله انا واقف قدامها الان. بالله. يا سلام يا سلام يا سلام. هذا انا اشوفها. يلا شباب، يلا شباب، يلا شباب. انا اشوفها. يلا شباب. لا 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 لا، اروح اجلس هناك. اذا خلصتوا قولوا لي. لحظه، في الرز. والله. حاطه في الرز. إيه، والله اذا خلصتوا تعال قولوا عاد لي. شوان يخلصوا. اذا خلصتوا قولوا لي، ما يصير والله يا شباب. خلصتوا علمونا ها. شوفها. نروح مع المدير احنا. خلاص، نعتبر نفوز يا ابو. يلا ما في شيء والله، ما لا في لا لا. تحلف، لا تحلف، لا تحلف. لا تحلف. كيف ما في شيء. شيء؟ ورقة يعني. انا ما ادري، ابغى تطلع لي شيء. دور زين تلقاها. تعال اجلس اجلس. شوف الفرن، شوف. لا تكون حاطها في الزمزميه يا ابو. يا هو يا جماعة، والله قدامك وواضحة. ايوه، طالع أيوة. يسارك، طالع يسارك، مظبوط. ورا الخلاط. في تحته. شيء. تحته. نزل عليك تحت. تحته. في اليمين، في اليسار. اش واش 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 واش. روح طلع لهم ابو في علي. ورقة جوا. هذا يعني كبير. بالله على ابو علي. هذه. طلع لهم. لا، لا. اذا شوف شوف. لا، لا، لا. اسمع اسمع ابو علي. طيب، طبعا اصبر. الشباب، يا شباب، عزرتوا ما طلعتوها؟ ما طيب لقيت. هناك، شوف هناك يا بن خير، شوف هناك، شوف هناك بالله الخلاط. ترى هي في الخلاط، يلا هي في الخلاط، الخلاط الازرق. اسمع ابو علي. ايوه ايوه. بالله. ايوه يا شيباني، مظبوط. ايوه، لا لا، يمين يمين يمين. لقيتها. لا يا خالد، يمين، فين يمين؟ وين يمين؟ يمين. هذا هذا هذا. يا هو حرام عليك خالد، قدام عينك يا خالد. اسمع اسمع، نعقد والله يا اتفاقية مع ابو علي. خالد. ابو علي خلنا. قدام عينك، حرام إيه، عليك. لقينا، يا سلام عليك. أخيراً. ما بغينا. يلا طلعها. ما بغينا يا ولد. لحم مضغوط. يلا. بس شوف ايش عندك. عندك. هم اسهل. يلا شباب، يلا معلش. مضغوط. قفل الدواليب اعزائي يلا، المشاهدين. بسم الله. طبعا اليوم معنا ابو حصة دجاج مندي وابن جخير لحم مضغوط، ونشوف الشباب اليوم الابداعات واللمسات الخطيرة.